كل هؤلاء الشباب الذين هاجروا وركبوا سفن الموت وأرادوا أن يهاجروا إلى أوروبا، هؤلاء الذين كانوا ينشدون في الصباح في طوابير الصباح: موطني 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 موطني، هل أراك سالما منعما وغانما مكرما. هؤلاء الشباب الذين كبروا فلم يجدوا مثل هذه الترانيم، الذين كبروا فلم يجدوا مثل هذه الأناشيد، لم يجدوا إلا الموت والألم والجوع والتشريد واللجوء والقتل. هؤلاء الشباب الذي يبلغ عمر الواحد منهم 20 عاما لكنه يحمل على كتفه عمر 80. هؤلاء الشباب الذين يبلغ عمر الواحد منهم 20 عاما لكنه يحمل على كتفه عمر 80 عاما. حتى كتب أحدهم، حتى لا أطيل، حتى كتب أحدهم رسالة إلى أمه قبل أن